الخير عليكم خواتاتي خوتي، نتمنى تكونوا بخير، تكونوا غاية، تكون صحتكم مليحة وال moral تاعكم هاني وتكونوا بأفضل حال. اليوم راح نردو على la forêt فم الرقعة. هذا لقب جديد ينزاد لك، كما يقولوا اللي عينيها واسعة، يعني يقولوا صاحبة العيون الواسعة، اللي عندها la taille يقولها صاحبة القد الممشوق، واللي فمها رقعة كيما نتيا سموها فم الرقعة. مكذبناش عليك، ياك راكي تشوفي في التعليقات شراهم يقولوا لك، فهمتي؟ غير نتيا ثقتك مهزوزة بنفسك وما راهم يزيدوا يكملوها عليك. المهم احنا ما جبناش حاجة من عندنا. ونزيدك حاجة، ال signal كي تسينيالي لا تعتقدي زعما باللي هذا انجاز ولا نجاح، هذا انتصار وهمي. انت عندك غير انتصارات الوهمية. انا قادر نسينيالي لك القناة تاعك، تحطي فيها تصاويري وتحطي فيها تسجيلاتي، ولو اني نمشي فاتحة روحي كيما نتيا، راكي فاهمه. والناس كاع فضايحهم يداو، وانتي فضيحتك ما تداويش. ياك فضيحتك نتيا بجلاجل، ولا كي قالك المصري باش نطقوها بالمصريه مليح، فضيحتك بجلاجل. صاي نتيا الشهوة تاعك سخنت عليك او رحتي مع حراق ياك ودخلتي على ولادك، وهو مش غادي نقولك هو كان به les papiers وكان قاعد برا وكل شيء، لقاوني يدخل راسه. ولو انك قلت لك باللي انتي قبله رحتي كنتي تقابري في واحد الحراق، كنتي تجمعي له في حجره وبزاف صوالح، قاعد يقول لك انتي راكي كيما اختي، فهمتي؟ ورسلتي له وقعدتي يعني حتى دخلتي حتى مع دارهم، بصح ما قبلكش. هذا واقع. هذا كنت تقولي له بلا ما يمارسوا عليك العنف اهل زوجك، زعما قلت له راهم عنيفين معاك. و déjà هاد القصة تاعك كي خرجت لك الحقيقية قعدتي علاش قعدتي تتصلي وكلشي، قعدتي تتصلي زعما باش تسكتي الناس وتهديهم وكاع، زعما تهديهم على اللي خرجوا لك الحقيقة. الكلام اللي راني نقوله لك واقع، حتى لو انك زعما تلعبيها تضحكي، زعما كي زعما نكتة ديريها نكتة ولا فكاهة، كلشي راه باين عليك. تاريخك انتي حطيتيه بروحك، انتي فعالك فتحوك قبل قوالك، فهمتي؟ والقناة نتاعك راكي تستعمليها لفتح نفسك وفتح عائلتك، فهمتي؟ اما قلت لك انايا، قلت لك زعما كي تسينيالي قلت لك نتصلوا بالمدرسة عادي، فهمتي؟ انت كي مقلقة هذيك حنا نقرو، مشيتي يعني تحدينا الوقت والساعة كلشي هذا كيما نبغو حنا. بالنسبة كي تقولي لي بلي كي fichier S، زعما fichier S مازال ما وصلتك، fichier S ما يبلغوش عليك، ما يبلغوكش بلا كي fichier S. انسانه جاهله متخلفة، ما كون لو كان ما جيتي جاهله ما تحطي كواغطك وتحطي تاع الجزائر، تحطيهم كيما هاك، تحطيهم وراهم عندنا، فهمتي؟ سواء الحكا راهم عندنا، اسم طليقك، اسم المدرسة تاع ولادك، فاتحة روحك بروحك، انسانه جاهله يعني، فهمتي؟ كيف كيما الجماعة اللي معاك، كيما راشا صورت من عند الدار، جابوا لها l'adresse تاعها، باينة بلي جابوا لها l'adresse تاعها. نتوما راكم حاسبين بلي كاع اللي في اوروبا خاصهم يزوخوا يصوروا وين ساكنين وكاع، لا حنا ماشي كيما نتوما، راكي فاهمه؟ حنا ماشي كيما نتوما. وزيدك حاجة، انا يعرفوني في les réseaux sociaux، فهمتي؟ يعرفوني في les réseaux sociaux، c'est normal ندير الماسك. وحده ارهابية كيما نتيا bien sûr نخاف على روحي. انتي ارهابية انتي واختك، ياك راكم توصلكم تقولوا لي ملحدة مرتدة زنديقه، وتعاودوا فيها تعاودوا فيها. bien sûr في اوروبا وبنادم يخاف على روح، في الجزائر الصوالح كاع اللي قلتيهم عليا، حتى ولو ما فياش، زعما حنا نقولوا في الجزائر زعما صوالح كاع كي الشكايات اللي راكي شاكيتهم كيما نقولوا، حتى ولا ما فياش هذوك الصوالح، على الاقل يستدعوني يقولوا لك كي راه صاري كي راه صاري، ويعاودوا يدوروا لك القضية. بصح انا ما استدعوني ما هو الوقتاش. انسانه كاذبة انت، انسانه كاذبة وانسانه الشهوة تاعك سخونة عليك، فهمتي؟ وتخلطي الرجال، تتموت تخلط تاع التراريس، وعارفه روحك بلي ما تجيبيش السومه، عارفه روحك بلي ما تسوي والو، تروحي للحراقه، تروحي كاش واحد محتاج اللي تي تجبديه بالماده. انا عارف الراجل هو اللي يجبد المراة بالماده. فهمتي؟ الراجل هو اللي يغوي المرأة بالمادة، بصح نتيا لا، نتيا ديرك يعني كي الراجل بالمادة، زعما تخدمي تضربي الجفافة وكلشي وتخلصي على الشهوة تاعك، فهمتي؟ تخلصي على الشهوة تاعك. واما انا اللي تقولي عليا باللي انا اللي راهم يدعموني بدراهم تاع المساعدات، كيفاش بدراهم تاع المساعدات؟ سيد اصلا المساعدات شحال في فرنسا؟ مساعدة تكون على حسب ما كتقولي تيدي RSA، RSA كتقولي شحال RSA هذه كاع اصلا؟ 400 اورو، 450 اورو. وراه دعمني قريب 400 اورو. كيفاه هذه؟ كيفاش راه دعمني 400 اورو تقولي لي في 15 يوم، في même pas شهر، فهمتي؟ فهمتي؟ لا، ماشي كيف كيف. الحمد لله يا ربي، عارفين انا نيتي كي دايره، عارفين بلي انايا كي ندعي ربي دعائي، ماشي نقول لك من، الحمد لله دعائي مستجاب، الحمد لله يا ربي. ماشي اول واحد ولا اخر واحد ولا ماركاها، فهمتي؟ انا ماشي ملعونة كيما نتيا، انا ماشي مكشوفة كيما نتيا، انا ماشي كدابه كيما نتيا. انا ما نبزنش بالدين، انا ما نقولهمش الله قال، الله قال الرسول، ومن بعد كيقولوا لي دير الحجاب نبلوكيهم. انا يعني قلت لهم انا ما نصليش، انا نروح نبحر، انا نسافر بدون محرم، عندي عادي وحده تتزوج بي من بغا. انا قلت لكم انا ياك راني خارجت لها النيشان، وانتم بهذا الصوالح راكم تقولوا عليا ملحدة ومرتده وكاع. انا مش منافقه، فهمتي؟ عندي الاعتقاد تاعي صافية مع ربي، فهمتي؟ نتوما راكم تقولوا قال الله قال الرسول. راه الاسلام راه كود خاصكم تتبعوه. الاسلام خاصك تلتزمي بحذافيره، ماشي تدير اللي بغيتي، تفصليه كيما بغيتي. نتيا شوهتيه، على بها ربي كاشفكم فاضحكم، فهمتي؟ وانا ولو اني عندي صحاباتي انا متدينات، متدينات مطبقين الاسلام بحذافيره، وما يقولوش قال الله قال الرسول، وما يدخلوش في الناس. تدخلي في الناس تدخلي روحك في الغاشي، فهمتي يا فم الرقعة la forêt؟ راكي فاهمه؟ وكي تسينيالي قناة زعما في ميزك تي ما غاديش يخرجوا قنوات واحد اخرين ها يهضروا عليك. ما كنتي غبيه، معليش، الغالب نتوما وقيلا الغباء نتاعكم متوارث، جايكم في الجينات، فهمتي؟ جايكم في الجينات الغباء نتاعكم. زعما فرحانة بلي تسينيالي. انا قلت لك زيدي سينيالي، مالكي؟ زيدي سينيالي. باغي نسينيالي روحي معاك ولا كيفاه؟ باش زعما ترتاحي. انا ما يهمنيش فيك كاع نهائيا. ما عنديش انا ارتباطات بالماده، عندي ارتباطات بحياتي، بصوالحي، بمبادئي. انا مبادئي ما ندور من البداية تاعي ما درتش فيهم، فهمتي؟ عندك احساس بالعار، عندك 4 سوايع، 5 سوايع في النهار قاعدة تهضري فيهم عليا انايا، فهمتي؟ على انسانه خارجه بالماسك، لانها جابت لك حقيقتك. الخماج تاعك بغيتي تدرقيه بالدين. راه الدين ما الحسن ما يتخلطش مع الكاكا، فهمتي؟ تي خلطتي الحسن تي كاكا، بغيتي تخلطيه مع الحسن تدرقي به، الحسن ما يقبلش، راه النحل يهجم عليك، ها فهمتي؟ هذا هو، هذه هي حقيقتك. ما راكي قادرة لا تكوني ام، تكوني زوجة. صوالحك راهم يخرجوا، ومازال القانون، امور تاع القانون، يعني كي بشوية لينا، غير بشوية كي حاسبة. صوالحك راهم في الحفظ والصون قانونيا. مادام نتيا راكي تقولي بلي تي جزائرية بفمك، déjà البارح اعترفتي بفمك بلي تي جزائرية وقلتي بلي عندك passeport اسباني، راك تزيدي تاكدي. انسانه متهوره. انسان كيبدا يحل live يقعد يهضر بزاف، يهضر بزاف، يبدا يغلط، خصوصا كيكون جاهل كيما نتيا. صاي.